اللي قلتها. واللي قالها السي عطار في trois les chaînes d'Algérie اللي دارها. الكلمات هذو ثلاثة هو الاتصال، la communication. OK، هذه عندكم الغلطة الحق. الغلطة الاولى. هذه عندكم الحق. معليش خليني، مازال الحال، مازال الليل طويل. La communication، ما درتوهاش لينا في البداية، درتوا اجراء عملي قبل الاتصال، نقول نفسي، اتصال اعلامي، ايا كان. درك رانا في مرحلة الشعب مو ولا حنا يا سيدي الوزير، راهي كل وما هيش الا الصحراء. هاي الجزائر ما تقسم على اثنين، هاي الجزائر ما تقسم على اثنين. أي. كلهم عندهم المعلومة اللي راهي عندنا. donc معليش راه كاين اشكال وكاين خلل، حنا رانا فاهمين وانتم راكم شايفين باللي هذا ما فيش ضرر مقبول. ربما l'étude اللي عندكم في نهايتها تقول باللي هذا راه محمي، شي جميل، لكن انا مازال ما لحقتنيش الفكرة باللي راه محمي. donc من امتصاص غليان الناس وامتصاص غليان كل الوطن اننا نديروا stand-by، نحبسوا هذا الشيء ونديروا حوار ولو سمانه شهر. كي تشوفوا عندكم حاجة يسموها ال statistique، عندكم حاجة يسموها الاستقراء، تقدروا ديروا استقراء، الوزارة دير استقراء على مستوى الوطن. تعالج الرؤية، تبدل لي العقلية هذه، تولي يعيط لك انت ارواح ارواح لي.